حبس ال plan ديال هاد القضية دي مسار الاخلاء من تسونامي. هاد الفيديو هذا من المدينة الجديده. انا راه سنين وانا ساكن في المدينة الجديده، عمري شفت هاد اللقطة هادي. بالمغرب هنالك لافتات توضح مسار الإخلاء من التسونامي بمنطقة اسمها الجديدة. واش بصح يمكن توقع كارثة تسونامي في المغرب؟ تسونامي وكما معروف انه الزلزال تيكون في البحر، وتوقعوا انه يكون في المغرب وفي مصر، وغادي يكون حتى في تونس، يكون كل الدول اللي كاينين في البحر الابيض المتوسط، وتيكون في الزلازل. وغنخليكم التوقع تاع العالم الهولندي. Are near the coast of Portugal, Spain, or Morocco, you have to be aware of the danger that lies off your coast. There can be really large seismic activity, and if that were to happen, it will produce a tsunami. And you have to قال العالم الهولندي انه هذا التسونامي جا من زلزال في البحر، وغادي يضرب الدول اللي كاينين في البحر الابيض المتوسط، بحال كما قلنا المغرب وتونس، كاع الدول اللي كاينين في البحر الابيض المتوسط. وهاد التسونامي صعيب باش تهرب منه اذا كنتي في السواحل ديال المدن المغربية. نظركم واش التسونامي.